أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا اللهم رب هذه الحياة الدوام والصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وبعث مقام محمود الذي وأتى رزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وأصحابه محمد وبارك وسلم.